السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي راهم الوليدات؟ لاباس؟ كي راكم دايرين مع البرد؟ كي راهم العزاز عليكم؟ كاع لاباس؟ الحمد لله يا ربي. اليوم خواتاتي بغيت نشارك معكم الشيفلور، بغيت نديرها ب la sauce، بغيت نشاركها معكم. زيدي اشواق. هنا درت الدجاج، درت القرفه، درت رابيت البصله، درت الكركم، الفلفله الحمراء، الفلفله الكحله، درت سكنجبير، ودرت شوية طوماطيش تاع القوطي، ودرت الزيت، هذه راها باينه، باش نقليه. تما كي نقليه ونمرقه وغادي نرده يطيب، وراني مفوره معكم الشيفلور. دوك ثاني نوريكم الطريقة نتاعها باش تقلوه، بقاو معنا. A few moments later. خواتاتي هنا ثاني غادي ندير فيه الحمص. بعد ما اللي تقلى مليح غادي نمرقو هاد la sauce. ان شاء الله غادي نديروها باش نسقيو بها الشيفلور كي نقليوها. دوك نوريكم الطريقة. ها هو كان عندي هنا الماء سخون، راني مرقت. دوك خواتاتي دروك غادي نبلع عليها تصفر، وغادي نولي للطريقة كيش نقليو الشيفلور. اقعدوا معايا خواتاتي. بغيت هنا نوريكم الخلطة اللي نديرها انا ونقلي بها الشيفلور. هنا الشيفلور راني فورته، درت له الملح وفورته. الصراحة كان اللي يسلقو، انا ما نبغيش نسلقو، زعما نفضل انني نفورو. فورته، ما شاركتش معكم التفوار نتاعو، زعما غير فورته درت له الملح راه باين. بغيت نشارك معكم الخلطة اللي نقليه بها. درت هنا 3 بيضات، زعما على حسب كل وحده الكمية تاعها. انا راس 3 بيضات، القزبر، درت الفلفله الحمراء، درت الكركم، والصراحة هو يجي فيه الكمون والفلفله كحلة، انا ما كانوش عندي ما درتهمش، والملح هذه باينة. غادي نخلط. غادي نزيد معلقه تاع الفرينة، واللي ما عندهاش الفرينة دير النشا اللي هي المايزينا، ولا دير السميد الرقيق معلقه. الصراحة انا في هذه الخلطة باغي ندير معلقه. نحركها مليح. خواتاتي من بعد اللي راني حركتها مليح، خلطتها مليح، شوفوا كيش تولي الخليط. راني درت هنا وحده، بغيت نسيي معاكم باش تشوفوا. راني سيت معكم خواتاتي، انا غادي نقليه ونولي معكم. ايوا خواتاتي كيما راكم تشوفوا هذا هو الشكل النهائي بعد اللي قليت الشيفلور وعقدت له ديك المرقه، وكان عندي صراحة شوية لحم درتو ومع شوية سلطة. تبارك الله يا ربي، اللهم لك الحمد. ايوا هذه هي الوصفة تاعي اخوتي، ان شاء الله تعجبكم وتنال الاعجاب تاعكم، وتدخلوا عندي مرحبا بكم، وديروا لي abonner و j'aime، والله مرحبا بكم عندي، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله يا ربي، والسلام عليكم.